واحد من أعظم الملوك اللي حكموا مصر، بداية من الأسر الفرعونية ولغاية النهاردة. مصر في عهده كانت مملكة كبيرة وضخمة، كانت بتمتد في الشرق وفي الغرب، وكانت بتضم أراضي كتير تحت سلطتها. كمان كانت ليها مهابة وقدسية ما كانش أي حد بيتجرأ عليها. كل حكام الممالك اللي حواليها كانوا بيحاولوا يتقربوا للملك ده، عايزين يكسبوا وده ويكسبوا صداقته علشان يفضلوا دايما في أمان. الملك ده كان ملك حربي، قدروا إنه يخلي مصر قلعة حصينة، وكمان إنه يعمل معاهدات سلام واللي كانت الأولى من نوعها في تاريخ مصر، إن ما كانش كمان في تاريخ العالم كله. نهض بالسياسة ونهض بالاقتصاد. مش بس كده، ده كمان اسمه بيرتبط دايما بظاهرات غريبة احنا مش لاقيين لها تفسير لغاية النهاردة. هل هي فعلا حاجات غامضة ولا هي شطارة فراعنة؟ الملك رمسيس الثاني هو هيكون بطل الحدوتة بتاعتنا النهاردة. ما تنساش السبسكرايب وزرار الجرس، ويلا بينا عشان نبدأ الحدوتة. الملك رمسيس الثاني أو رعمسيس الثاني، واللي اشتهرت الفترة دي باسم حكم الرعامسة، ولكن من بينهم اشتهر هو تحديدا باسم رمسيس الأكبر عشان يميزوه عن باقي الرعامسة. لكن خلونا نبدأ القصة من بدايتها خالص. والده كان الملك سيتي الأول، واللي كان بيشتغل في سلك الجندية، وكانت فترة حكمه واخدة الشكل الحربي. شارك الملك سيتي الأول مع أبوه في الحكم، وكان بيحاول قدر المستطاع إنه يرجع لمصر سلطتها وهبتها القديمة، لأن مصر إلى حد ما في الفترة دي كانت متزعزعة، وكمان أراضي كتير من اللي كانت تحت سيطرتها كانت ممزقة وبعيدة عن سلطتها. وهنا الملك سيتي الأول كان بيحاول إنه يرجع كل الأراضي دي لحكم مصر تاني، وعشان كده كان دايما في حروب مع المملكة الحيثية، واللي هي دلوقتي عبارة عن أرض الأناضول في تركيا وشمال سوريا. كمان كان في حروب على أرض كنعان علشان يرجعها تاني زي ما كانت تحت السلطة المصرية. وأرض كنعان كانت عبارة عن فلسطين ولبنان والمناطق الغربية من سوريا والأردن. نيجي بقى هنا لأم رمسيس الثاني، وهي كانت الملكة تويا أو الأم تويا. الملكة دي كانت محبوبة جدا، وكانت برضو ابنة لأسرة عسكرية. كان ليها ألقاب كتير جدا زي مثلا الأم الملكية، وده طبعا بعد ما أنجبت ابنها رمسيس الثاني وأصبح وريث للملك. وكمان كان ليها ألقاب تانية زي مثلا رئيسة نساء آمون. وكمان بعد حكم ابنها بدأ شأنها يعلى أكتر وأكتر. رمسيس الثاني أو رمسيس ميري آمون، وده كان الاسم اللي اتسمى بيه عند ولادته، واللي معناه المولود من رع محبوب آمون. الملك رمسيس الثاني كان ثالث ملوك الأسرة ال19، واللي تعتبر هي والأسرة ال18 من أهم الأسر الفرعونية على الإطلاق، سواء من قوة ملوكها وانتصاراتهم الحربية اللي انتشرت في العالم كله، أو كمان من ناحية تطورها الحضاري والسياسي اللي نقل مصر نقلة كبيرة جدا. حكم رمسيس الثاني من سنة 1279 قبل الميلاد ل 1213 قبل الميلاد، يعني حكمه كان حوالي 66 سنة. بدأ رمسيس الثاني يدخل عالم السياسة وهو عمره 14 سنة، لما أبوه قرر إنه يعلن رسميا بإنه هو ولي العهد، وكان بيحكم بشكل ثانوي جنب أبوه. ومن وقتها وهو بيتبع سياسة أبوه الملك سيتي الأول في حكم البلاد. بدأ يتعين كملك رسمي للبلاد وهو في عمر 25 أو 30 سنة. كانت أهم حاجة قدامه هو إنه يكمل اللي بدأه أبوه، فبدأ بالفعل يضم أرض كنعان لأرض مصر وأصبحت تحت حكمه. وكمان كمل في حروب أبوه مع المملكة الحيثية علشان يأكد على قوة مصر، وهي دي تحديدا النقطة اللي اشتغل عليها رمسيس الثاني طول فترة حكمه، قوة مصر وسيطرتها وسيادتها على العالم كله. قام بمعارك كتير، وكانت أشهرهم على الإطلاق معركة قادش بينه وبين الحيثيين، وطبعا انتصر فيها وسجل انتصاره ده على الجدران. المعركة دي كانت في السنة ال5 من حكمه، واستمرت المعارك ما بينه وما بين الحيثيين لسنوات طويلة، واللي انتهت سنة 21 من حكمه بأنهم عملوا ما بينهم معاهدة سلام. المعاهدة دي كانت مهمة جدا للطرفين، تم إثبات فيها سيادة مصر على أرضها وكمان سيادة المملكة الحيثية على أرضها. وعشان يوثقوا المعاهدة دي بشكل أكبر وما يكونش فيه ما بينهم أي خلافات في المستقبل، اتفقوا على زواج رمسيس الثاني من بنت الملك الحيثي خاتوشيلي الثالث. اسمها الحيثي مش معروف، ولكن بعد ما جت مصر أخدت اسم مصري، الملكة حاءات حور نفرورع، واللي كان بمعنى التي ترى حور، والجمال الرائع للإله رع. دفع لها الملك رمسيس الثاني مهر كبير، ودخلت أرض مصر بحفلة مهيبة، وكانت في صحبة والدتها بودوخيبة. احتفلوا بالزواج في العام ال34 من حكمه. كل ده هنلاقيه محفور على جدران معبد أبو سمبل. كمان هنلاقي تحت الخرطوش المحفور باسم الملكة جملة ابنة الحاكم العظيم لخيتي، وده اللقب اللي اشتهرت بيه طول فترة وجودها في مصر. في الفترة دي كمان كانت الملكة تويا والدة رمسيس الثاني ليها دور كبير قوي في معاهدة السلام، فكانت
كانت دايما بتسافر ما بين مصر ومملكة خيتا علشان تضمن استقرار المملكتين وتطبيق المعاهدة زي ما اتفق عليها الطرفين. ولكن للأسف اتوفت الملكة تويا بعد المعاهدة دي بسنة. وللعلم تم كمان العثور على مقبرة السفير اللي كان متولي المعاهدة دي ما بين الطرفين، وهنلاقي مقبرته موجودة في سقارة تحت اسم مقبرة السفير. مش بس كان عينه مملكة خيتا، ده كمان الملك رمسيس الثاني اتوجه للنوبة، قام بحملات كتير على أرض النوبة، وكان معاه 2 من أبنائه علشان برضه يضمها معاه لأرض مصر. وكل ده هنلاقيه منقوش على جدران معبد بيت الوالي. رغم انشغال رمسيس الثاني بكل العلاقات الخارجية دي وبالحروب، إلا إنه برضه ما نساش مصر داخليا. وانشاءات عظيمة اتبنت في عهده زي معبد أبو سمبل ومعبد الرمسي، كمان الإضافات اللي أضافها المعبد الأقصر، وأنشأ عاصمة جديدة لمصر وكان اسمها بر رمسيس، وكان مكانها الدلتا. وعشان كل ده وأكتر بدأت الأجيال اللي بعده من الفراعنة يسموه بالجد الأعظم. أما على المستوى الاجتماعي فرمسيس الثاني اتجوز ملكات وسيدات كتير جدا، أنجب منهم 100 طفل، وكان أهم زوجة ليه على الإطلاق واللي كانت الزوجة الرئيسية هي الملكة نفرتاري. اتوفى الملك رمسيس الثاني عن عمر حوالي 90، لكن قبل وفاته كان مشارك ابنه في الحكم وهو الملك مرنبتاح، بالظبط زي ما والده عمل معاه. اتدفنت جثته في مقبرته في وادي الملوك، ولكن بعد كده تم نقلها للخبيئة الملكية علشان يحموها من السرقة والنهب، واللي تم اكتشافها من الخبيئة الملكية سنة 1881. ولكن الجثة كانت على قدر كبير من الضرر بسبب الطفيليات اللي كانت بتغطيها. حاجة غريبة حصلت من الموميا وقت ما اكتشفوها، وهو انه تحديدا في يوم 1 يونيو سنة 1886 كان حاضر عالم الآثار ماسبيرو واللي اكتشف الموميا، وكمان كان حاضر الخديوي توفيق و17 من الوزراء. والتجمع ده كان حدث كبير علشان يبدأوا يفكوا لفائف رمسيس الثاني. أول ما بدأوا يفكوا اللفائف من على الموميا، بدأ دراع رمسيس الثاني الشمال إنه يتحرك لأعلى. هنا طبعا وفي وسط ذهول من الجميع وكمان من الخديوي توفيق بدأوا إن هم يبصوا لبعض مش فاهمين حاجة. بدأ هنا عالم الآثار ماسبيرو إنه يقرب للموميا وإنه يحط إيده على إيد الموميا الشمال، يعني كان بيحاول يقنع نفسه انه لا، الموميا متوفيه واحنا متاكدين من ده. وطبعا الموميا من بعدها ما اتحركتش تاني. علماء اثار كتير وقتها حللوا الموضوع ده وقالوا انها حركه طبيعيه جدا ووارده، وان ممكن يكون السبب فيها ان اللفائف اللي ملفوف بيها الموميا كانت ضغطه على الدراعين. نرجع تاني للموميا واللي كانت مصابه بالعديد من الطفيليات زي ما قلنا. فضلت موجوده على حالتها لفتره من الزمن لغايه ما قررت الحكومه المصريه سنه 1976 ان هي تبعت المومياء لفرنسا، تحديدا لمتحف الانسان بباريس، علشان يقوموا بدراسات عليها وكمان يرمموها. لكن فرنسا وقتها كان ليها شروط ثابته ان دخول اي جسم سواء حي او ميت لبلادها لازم انه يكون ليه باسبور وهويه. هنا استخرجت الحكومه المصريه باسبور مصري للملك رمسيس الثاني، اكتفوا تحت خانه الاسم باسمه رمسيس الثاني، كمان كتبوا في خانه تاريخ الميلاد 1303 قبل الميلاد، وتحت المهنه كتبوا ملك متوفي. اراء كتير خرجت بعد كده وقالت ان مفيش اي صحه للباسبور ده، ولكن الباسبور موجود فعلا ومتداول. On September 26, 1976, Ramses landed at Le Bourget aboard a French Army Transal and was welcomed with the honor of a head of state. It was an unprecedented protocol. بالفعل قام المتحف بأعمال الترميم ورجعت الموميا تاني، واللي هنلاقيها معروضة حاليا في المتحف القومي للحضارة المصرية. لكن الجدل الخاص برمسيس الثاني ما انتهاش بوفاته. الملك العظيم ده ساب لنا وراه 2 من القصص اللي هيفضلوا يثيروا الجدل لسنين كتير جاية قدام. أول قصة منهم واللي بتقول إن فرعون الثاني احتمال يكون هو فرعون الخروج. القصة دي اتقسمت فيها الآراء ل2. رأي بيقول إن هو بالفعل فرعون موسى، واللي حصلت وقته كل الأحداث الخاصة بنبي الله موسى، كل الابتلاءات اللي تعرض ليها اليهود سواء الجراد أو الدم أو غيره، ومن بعدها اضطر النبي الله موسى إنه ياخد اليهود ويبدأ يخرج بيهم من مصر، فحصلت معجزة انشقاق البحر وغرق فرعون وهامان وجنودهم. وأصحاب الرأي ده وقتها قالوا إنه فعلا جثة فرعون باين عليها آثار الغرق، وأعلنوا إن رمسيس الثاني هو فرعون موسى. وآراء تانية خرجت وقالت لأ، ابنه مرنبتاح هو فرعون الخروج وهو فرعون موسى، وبرضه لأن جثته كانت بتتميز باللون الأحمر، وده نتيجة للغرق ولبقائها مدة طويلة في النهر، حتى إن كان في شق في جمجمة المومياء، وده قالوا نتيجة لارتطامه بالصخور اللي في أسفل النهر. لكن هنا يخرج لنا أصحاب الرأي الثالث واللي بيقولوا لا رمسيس الثاني ولا مرنبتاح، ولغاية النهاردة يفضل ده موضوع جدلي. ندخل على تاني موضوع واللي برضه بيثير الجدل لغاية النهاردة. الملك رمسيس الثاني ليه تمثال في معبد أبو سمبل، والتمثال ده بيحيطه من اليمين
واليسار تماثيل تانية لآلهة زي آمون ورع وبتاح، ويعني هو كان التمثال بتاعه محطوط في وسطهم على اعتبار انه برضه بما انه الملك فهو المعبود الرابع. الاربع تماثيل دول كانوا موجودين في اخر المعبد جوه عند قدس الاقداس، والمسافه من مدخل المعبد لغايه قدس الاقداس 200 متر. الغريب هنا واللي بيثير الجدل ان الشمس بتدخل وبتتعامد على وجه رمسيس الثاني مرتين بس في السنه، بتخترق ال 200 متر وبتدخل لغايه ما بتنور على وش الملك. لكن هنا كان في حاجه غريبه بتحصل، الشمس فعلا كانت بتدخل لغايه قدس الاقداس وبتتعامد باكتر قوه ليها على وش الملك، لكن برضو باقي التماثيل كان بيجي عليها ضوء الشمس ما عدا تمثال واحد واللي بيتعرض لاقل كميه من ضوء الشمس، واللي في بعض الاحيان ما بيجيش عليه ضوء شمس خالص. التمثال ده هو تمثال الاله بتاح، والاله بتاح هو اللي كان معروف عند الفراعنه بانه هو اله الظلام او الاله الازلي واول الالهه اللي اتوجدوا في الكون. طبعا الكون وقتها كان عباره عن ظلام دامس، وعشان كده ربطوه بالظلام واصبح اله الظلام. وطبعا ده موضوع غريب، ولكن الأغرب إن المرتين دول هما حدثين مهمين جدا في حياة رمسيس الثاني. أول حدث في السنة وهو تتويجه، واللي بيكون يوم 22 فبراير من كل سنة، وده بالفعل حصل السنة دي 22 فبراير سنة 2022 تحديدا الساعة 26 دقيقة، واستمر لمدة 20 دقيقة. تعالى كمان نضيف لغرابة الموضوع حاجة تانية، الذكرى التانية اللي بتنور فيها الشمس على وشه هي ذكرى ميلاده، ودي اللي بتكون 22 أكتوبر. وللعلم إن الفلاحين من الفراعنة كانوا بيستنوا تعامد الشمس على وش رمسيس الثاني علشان كانوا بيعتبروه بداية لموسم الحصاد بتاعهم. لو الموضوع أثار الفضول جواك، ما تنساش إن بكرة هيكون 22 أكتوبر واللي هتتعامد فيه الشمس للمرة التانية في السنة علشان ذكرى ميلاد رمسيس الثاني. دي كانت الحدوتة بتاعتنا عن أعظم ملوك مصر. ما تنساش السبسكرايب وزرار الجرس. دمتم بخير.